هي البيض جاهز. سفرة العيد طالعة كتير حلوة يا مرتي. الله يسلم ايديكي. وانت كمان الله يسلم ايديك يا زوجي. علي يا روحي، كل هاد مانو حلم مو هيك؟ أخيراً تحققت كل أحلامنا. مو حلم، كله حقيقي، وسعادتنا هي رح تستمر لآخر عمرنا مثل حبنا. يلا افتح الباب. تمام. أهلين وسهلين. نحن أجينا. كل عام وأنتي بخير. كل عام وأنتو بخير. أهلين وسهلين. أهلين فيكي. وأنتي أهلين فيكي كمان. دويغو، اشلحي الجاكيت بلا ما تشوبي. رح حطه هون. يلا عدي هون، لا تضلي واقفة. يلا انتبهي عمهلك. طيار، انت رح تخليني اعصب كمان، انا حامل ماني مريضة. ايه هاد يلي عم قوله، انت حامل ما بيصير تضلي واقفة على رجليكي. اخي لو بدي عذبك، انا جبت معي مانجا لانه دويغو توحمت عليها. ما توحمت، شفت المانجا بالتلفزيون فحبيت اعرف طعمتها لاني بحياتي ماني دايقتها. بركي يا حبيبتي بنتي الصغيرة حبت تذوق طعمة المانجا، إيه بركي هي اللي اشتهت المانجا. ويكون بعلمك شو ما اشتهت بنتي أنا رح جيب لها. ها؟ طيب جيب لها شو ما اشتهت. خدي. ماشي. أنا رح أفتح الباب. رح أحط الجاكيت هون. أخي علي، كل عام وأنت بخير. كل عام وأنتم بخير. أهلين، فوتي لجوا. سنان فوت. أخي علي. إزكي تفضلي فوتي. شيخي. هذا فيرتي. تفضل. بابا، بابا حبيبي. يا روحي ابني. أهلين وسهلين. عمتي زينب يلي فاتت لجوا؟ إيه، عمتك وعمك ومرت عمك دويغو والكل جوا وهدى فيردي. يلا فوت لجوا يلا. هي يا سلام، عمتي عمتي يا روح عمتك. أخ، طبعا ما بيسلم علينا. ايه صح، هو لقى عمته قام نسي عمه. ابن أخي البطل. كيفك علي جان؟ كل عام وانت بخير. وانت بخير وإزلام. بتشكرك لأنه جبتي علي جان. إذا ما عندك شي فوتي. لا أمي عم تستناني، بلكي بوقت تاني بجي. بشوفك. بشوفك. وصل سلامي لسيفدا. أكيد بيصل. يا عيني، يلا خلينا نقعد. عن جد هذا اللي اسمه عيد، مو هيك يا جماعة؟ يلا تفضلوا. بسم الله. يلا تفضلوا يا جماعة، صحتين وهنا. السفرة بتشهي. استنى أخي، أنا بفتح. تشرب شاي شيخي؟ بشرب. فيدات؟ أنت رجعت؟ رجعت. كنت بدي أسألك، في مكان على سفرتكن لأخوكن؟ معقول ما يكون فيه؟ مكانك موجود. تعال. فيدات، أهلين وسهلين. يلا تفضل على سفرة العيد. كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير أخي فيدات. أهلين وسهلين. تفضل. يلا لشوف، هلأ صار العيد عيدين. صحتين وهنا. كل عام وانتم بخير. شكرا. يلا كلي حبيبتي. لك عليها. مين بده؟ اعطيني. كلي من هي، لك كثير منيحة، أنا بترجاكي. ما بدي. لك مشان البنت. لك ما بدي. أخي سليمان كثير بتضحك. رح تنفجر بسببك. لازم بنتي تتغذى منيح. بس مو هيك سليمان. على مهلك عليها طيار.